هلا والله، وصفتنا لليوم mix بين الحلا الغربي والحلا الشرقي. رح نعمل تشيز كيك الكنافة، كتير طيب وكتير سهل. ويلا نبلش ونشوف شو هي مقاديرنا. رح نحتاج 100 غرام من الزبدة و200 غرام من بسكويت الشاي المطحون. رح نقلبهم على النار حتى ياخد اللون الذهبي. رح نرصهم بالقالب ونحطه بالبراد. رح يحتاج 25 غرام من الزبدة، وبعدين رح ضيف كوب ونص من الكنافة المكسرة حتى تاخد اللون الذهبي. الطبق الثاني رح احتاج علبة من الكريم الشانتيه، رح اخفقهم كتير منيح مع نص كوب او 3/4 الكوب من الحليب البارد حتى يضاعف حجم الكريمة. ضفت ظرف كريم كراميل و3 حبات من الجبنة الكريمية. بعدين رح ضيف حليب مكثف محلى حسب الرغبة، تقريبا ضفت ربع كوب. بعد ما خلطنا المكونات رح نضيف طبقة الكريمة فوق طبقة البسكويت بعد ما جمدت، ونوزعها كتير منيح ونخليها تجمد كتير منيح. بعدين رح نوزع طبقة الكنافة، بعدين رح خليها بالبراد مدة ساعتين حتى تتماسك ونفكها من القالب. وصحتين وهنا على قلبنا وقلبكم.